الطموح هو القوة والدافع اللي ننطلق منه للعالم. لحظة لحظة، يا دافع؟ أنا كل شيء ما دافع، احكي لي بالسرعة. يعني قصدك هيج سرعة؟ إيه أسرع. يعني هيج لو هيج طيارة؟ أسرع أسرع. عود لو تريد توصل؟ ممكن للشمال أو يمكن للجنوب، كيفي أنت غطيني. ليش بردان؟ okay افتهمتك، روح وين ما تريد بيها، التغطية واسعة. هالقد؟ ابعد ايش قد ما تقدر، روح ابعد واتحداك بيها. وأني جاهزة للتحدي، انتو جاهزين زين؟ احنا اللي جاهزين. اوقف اوقف. هاي ايش تسوي؟ لا لا. okay لا تضوج بعد، وراح يكون عندك بينج ناصر. بينج ناصر، ولا تخلي اي احد يغلبك. سمعتني زين؟ سامعك HD، دقة ونقاوة. وبعد ويا ال 4G احلى من الحلاوة. 1 2 3. اهم شي السلاسة. قصدك بال video call؟ ها okay. 4K. اي okay. مو بس okay، 4K. ماشي okay، راح تشوف صورة بديعة. منو بديعة؟ بديعة اللي ما تخلي اي شيء يروح عليها بال social media وبالنت كلش ضليعة. قصدك سريعة ويا ال 4G سريعة؟ هذا قصدي، اللي من تعيش سرعتها قوتها وتغطيتها معناها انت ويا زين اقوى شبكة 4G بالعراق.